الكاف تيقصي الرحيمي من جائزة افضل لاعب افريقي، وهذا الشيء عنده علاقة مع لوكمان النيجيري اللي غادي يموت ويعطيوه الجائزه. ما عرفتش، حيت رحيمي هو الوحيد اللي مؤهل انه يفوز بهذه الجائزة حتى هي، واللي يقدر ينافس لوكمان بواحد الطريقة كبيرة بزاف. انا ما تنقولش بلي لوكمان ما يستاهلهاش، ولكن كنظن ان رحيمي يستاهل على الاقل يكون كينافس عليها. يعني ربح دوري ابطال اسيا، كان هو الهداف ديال دوري ابطال اسيا، كان هو احسن لاعب في دوري ابطال اسيا، ولعب demi-finale ديال الاولمبياد، وكان الهداف ديال الاولمبياد. وما تقولش هادشي كاع كامل ما قدرش يقنع الكاف بان هاد اللاعب يمكن يقدر غير ينافس على الاقل. في الاخير هما ما بغاوش تاع الراس، عرفوا باللي الا خلاو رحيمي غاتنوض الهضرة والبلباله. والله ما قالش دير من دابا نحيدوه ونعطيو الجائزة للوكمان ونهنيو راسنا. وضل اللحية دير شي حل. تبارك هذا شي.